خوتي السلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نشارك معكم واحد التكتوكه كتجي ولا اروع، كتجي خطيرة، كتجي واعرة، كتجي فنه. خديت واحد 3 المطيشات ها هما، خديتهم غير قطعتهم من الوسط وحيت لهم الزريعه وقطعتهم بقشورهم، ما نقيتها ما والو، بقشورها. خديت الثومه خليتها بحال هكا، ها هما واحد 4 ولا 5 الفصيصات ديال الثومه، وفلفله حلوة هكا خضراء ما مشوية ما حتى شي حاجة، هكا دايرة حتى هي. ودرت شوية ديال الزويته، هما هادو اللي درت دابا في المقيله، كتجي واحد التكتوكه ولا اروع. دابا غنزيد عليها التوابل بهذا الشكل بحال هكا. التوابل عندي شوية المليحه، شوية السودانية، شوية التحميره، وشوية الكمون، شوية البزار، وشوية الخرقوم. هادو هما التوابل اللي غندير فيها. راه كتجي البنات كتجي خطيرة ولا اروع. صافي غنصوص هاد العطريه كاملة هنا بحال هكا. صافي دابا وغنشعل عليها، ما نحركها ما نقيسها، دابا نخليها دابا بحال هكا ونغطيها تتغلى. من بعد ما تغلى عاد نبدا نحرك فيها. دابا غادي نغطي عليها ونخليها وتشوفوا في الاخر كيفاش كتجي. راه كتجي البنات كتجي خطيرة، كتجي واعرة. المهم انا غنشاركها معكم من الاول حتى الاخر وتشوفوا النتيجة ديالها كتجي. انا غادي نديرها مع كفيته، يعني اللي بغى ياكلها هكا بوحدها. المهم هاد التكتوكه كتمشي بوحدها، كتمشي بوحدها بحال هكا، كتمشي بوحدها مع الحوت، مع هكا بوحدها، مع الزيتون، مع انا غندير فيها الكفتة، كتمشي مع الكفتة. دابا انايا درتها على حسب الكفتة، غندير فيها الكفتة. المهم ملي نكملها البنات ونشاركها معكم وتشوفوا كيفاش كتجي. خوتي انا غنعري عليها دابا نشوف كيفاش جات. ها هي جات، ها هي طابت معانا. شوف كيف جات، نحركوها شوية. شوف كي جات البنات، شوف كي جات، جات واعرة، جات فنه. شوفي واقفة في دابا، شوف كي جات. ملي كتفصل الزيت على المطيشه كتبان لك بانها طابت. شوف كي جات، شوف كي جات البنات، جات فنه. دابا هاد التكتوكه بغيتي تخليها هكا تاكليها بحال هكا ممكن، بغيتي ديري فيها الكفتة والبيض ممكن، اي حاجة. هاد التكتوكه كطيبها كتبقى عندك في الثلاجة، كديريها في شي بواطه كتبرد، كديرها في البواطه كتبقى عندك هكا ديك يومين. المهم كتبقى واعرة، كتبقى فنه، كتجي كتحمق. المهم ها هي هكا. دابا شنو غنديرو؟ غنزيد الكفتة. انا حيت غندير عليها الكفتة، ناخذ الكفتة ديالي، غناخذ الكفتة ديالي بحال هكا وغنديرها عليها بحال هكا. ها هي بعد ما لولبت الكفتة وداكشي، ها هي غنحط على هذا الشكل. صافي ونخليها حتى تشد راسها على هذا الشكل هكا. ندير كل وحيده بلايصتها، نخلي الكفتة بحال هكا. عرفتي راه كتجي معلكه البنات، كتجي خطيرة خطيرة، كتجي واعرة، واحد المذاق فيها كيجي لا يقاوم. دابا الكفتة ما غادي نمسها ما حتى حاجة، غنخليها بحال هكا ونغطي عليها تطيب معنا الكفتة وعاد نحركها. يعني الا جيت نحركها بحال هكا غادي تفرتت، يعني خليها تشد في راسها وعاد ديك الساعة غادي نحركها معكم ونشوفوا كي كتجي. كتجي خطيرة خوتي. حنا عرينا عليها، ها هي طابت معانا، ها هي جات على هذا الشكل، جات البنات جات واعرة، جات فنه، واحد الريحة طالعه غزاله، ما نقول لكمش عليها كي دايرة. دابا نزيدو اللمسة الاخيرة، شوية القزبر ومعدنوس غنديرو عليها بحال هكا، ندردرو عليها بحال هكا. صافي ها هي وجدات معانا، كانت معنا هديه تكتوكه اللي بالكفيته. ماشي بالضروري ندير البيض، بغيت ندير البيض نديرو، ما بغيتش نديرو ما نديروش، يعني اختياري. البيض كيبقى اختياري. انا عجبتني بحال هكا ناكل ديك التكتوكه وديك la sauce مع كفيته، ناكلهم بحال هكا ونتمدق بهم حسن ليا. المهم ما تنساونيش بالدعم ديالكم واللي like واللي داز عنده الفيديو دير يا abonner، ودعموني باش نزيد نشارك معكم بزاف ديال الحوايج. وشكرا، بارك الله فيكم، الله يخليكم.